أزول روتين. أزول مسا الخير فلان. مسا الخير روتين مكتسيليض. أزول فلون مرة دير 4 غمار الدونيت. فتح هاد اللايف كي نهضر شي طاح، غادي نقصر شي طاح، غادي نساعدي تساعد كان تقصير ان شاء الله. تيلي كنيسي بغا الخاطر ان شاء الله. كدوالي les commentaires. صحيت، صحيت في likes يتخدم. thank you. أزول روتين، ça va؟ مختلي مختلي روتين. حقق اكسا notification ني باش لا عجل تجيني انتي. ربيع القلوب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك ربيع القلوب، أهلا بك وسهلا، مرحبا بك. مرحبا ربيع القلوب. انت قناة ولا حساب؟ normalement قناة، بصح باش زعما confirmation برك. connexion. ربيع القلوب، انا ما نشفاش يا خساري، اسمحوا لي ما نشفاش انايا. استنى دوك نشوف. لا OK. ربيع القلوب، الزول جنب فكرة الساروت. OK مثلا في كام تساروت. مرحبا يسم ولي ما الا تصعيب اسمي ساكن توركا روتين متصعيب تسالك شي مغورس. لكن دنيا غزول فلون مرة. أنا قناة وثبتي أختي كريمة، تكلمي بالعربية مفهومة للجميع. OK يكم وانتي تفهمي القبيلية؟ ربيع القلوب، تفهمين القبائلية ولا لا؟ العسلامة منوعات. OK c'est bientôt نقرا notification يديرونجي نتاعها. واش راكي ربيع القلوب؟ واش راكي؟ شكرا لك. باش نجي نقول لكم شكرا لكاع اللي دخلوا عندي. انا مغربيه تكلم اللغه العربيه. يا هلا باللغه العربيه، يا هلا بربيع القلوب، مرحبا بك، مرحبا العسلامة. مرحبا بك اختي، تحياتي لكم كلكم. شوفي ولا عندك cuisine روتين، ولا ما عندكش روتين دخلي عند روتين. صحيت السلامة، مرحبا بكم اللي دخل. السلامة، مرحبا مرحبا. راني برا كيما راكم تشوفوا، انا مغتربة، عايشة غير برا. انا مغربية اتكلم اللغة العربية. اهلا بالمغاربة تاعنا، ان شتي الفيديو تاعي اللي درتو البارح هنا في لندن. كنت نمشي، رحت واحد بلاصة بعيدة منا، نمشي كنت في الباص، دخلت عندك أكثر من مرة وما شفتيش عندي واحدة وديني. والله لا لا شتك وخلي ديت لك التعليق بالصحة واسمهم. لا دوك ولات لي ذاكرة. لا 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 ما تخافيش. مرحبا بك ريمو. على بالي بلي دخلت عندك ودرت لك تعليقات، c'est pour ça راني جيت اليوم نقول لكم شكرا كاع اللي دخلوا عندي، شكرا كاع اللي داروا لي التعليقات واللايكات هادو كاع. نرد لكم كاع الزيارة، كاع اللي دخل عندي خلاني تعليق ندخل عنده ونشترك وندير البصمة لكم. مرحبا بكم عندي. ريمو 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 مرحبا بك خالتو، شخبارك؟ لاباس عليا، لاباس لاباس. هاني قاعدة اليوم أمور نقصر شوية، ما كاش، راني برا ما كاش شغل. انا كي نقعد في الدار نتقلق، نشوف غير واش مخصوصة ديري هادي ديري هادي. دوك راني برا ما نشوف حتى واحد، غير طونوبيلات هادو en face. ريمون نعطيلك مفتاح. OK هاو عندك مفتاح. تقدروا تدخلوا لبعضيكم، ولا ما ولا عندك واسمو ربيع القلوب، شوف ولا ما عندكش. كاين روتين تاني دخل عندها. تشعل l'électricité. لاباس عليكم. خصك ترفعي الحفل في منتدى يحطوا تعليق وتدخلي عندهم هنايا. ما على باليش كيف نحطو في المنتدى، كيف بالتليفون هذا تاعي خفت واسمو نتوشيه ويروح. ما على باليش كيف يديروا هادي، مازالني صغيرة. déjà درت ظلام برا، ظلمة ظلمة. نعم تعملي مشاركة ويطلع لك. ما على باليش كيف نديرو في التليفون تاعي. واو أنا في الطاكسي. تعرفي كيف ديريها؟ انا ما نعرفش كيف ندير اشتراك بالتليفون تاعي هنا. OK ايوا معليش، مرة أخرى بس نتفكر ونروح نديرو. ما علينا. واش حابة نقول، واسمو حابة ندير تشكرات اللي دخلوا عندي كاع اللي واسمو في live، في اللي داروا لي كاع التعليقات. مرحبا بك اللي دخل. ابو الياس البارودي، ابو الياس مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اختي مينا سلام، مرحبا بك. علي مرحبا بك ابو الياس، مع السلامة. واش راك؟ لاباس عليك؟ ربيع القلوب، أخاف عليك تخرجي من الحفلة. خفت. نخاف، خليه ومن بعد نحوس كيف ندير اشتراك، ما على باليش. زهرة بولعيد، سلام عليك اختي، مرحبا بك، مرحبا بك. group exclusive لوجا لي boa tarde، هذا شو لي boa tarde. hello group exclusive، welcome to my live، thank you for coming. الحمد لله، ترحب بك الجنة أبو الياس. الحمد لله، الحمد لله كي راك بخير. زهرة أزول، أزول في اللامة زهرة أزول، مرحبا يسم. group exclusive كلوديو سيو بولو برازيل. yeah، you from Brazil، okay، welcome anyway، welcome، welcome. you can subscribe to all friend here. دخلوا لبعضكم، اللي ما عندوش group هذا تاع برازيل يدخلوا عنده، هاكو تشوفوها يدخل عندي. فنسكانة زهرة فنسكانة، شنو فنسكانة هذه؟ ما فهمتهاش. ها فنسكانة فين نسكن انا؟ زهرة فين نسكن انا؟ جيب لي ربي هكذا فين نسكن انا. لكن واسمو هذا كما قلت لكم، دخلوا لبعضكم اللي ما عندوش group هذا يدخل عنده. normalement عندكم كاع انفتح ان شاء الله. برك ما تصراليش كيما last time واسمها دخلت وحده باكستانيه. فين ساكنه تعني؟ okay، فين ساكنه؟ صافي تسقسي انايا وين ساكنه. انا راني في لندن. انا جزائريه قبائليه تسكن في لندن. فين ساكنه؟ okay، ابو الياس group exclusive done. okay، exclusive ابو الياس، ابو الياس he subscribe to your channel. okay، دخلي دخلي عنده تاني انت يا زهرة، ولا ما عندكش؟ هذا تاع برازيل، he's from Brazil، دخلي عنده. ما على باليش ولا واسمها روتين مازالها هنا. ربيع القلوب تاني دخلي عنده، ولا روتين الزول مازالك مباكي. voilà، دخلوا دخلوا. ماذا تعني قبائلية؟ ياي، لازم فارس يجي واسمو يفهمها لك القبائلية. والله عطيتي لي سؤال صعيب عليا. ماذا تعني القبائلية؟ والروتين فهم شو معنى القبائلية؟ oui، je suis là. okay، واش معناتها قبائلية؟ قبائلية معناتها أحرار. okay. كنسمعها بزاف، كنسمعها بزاف. قبائلية، قبائلية زعما بلاصة. كيما نتوما تقولوا المغرب، حنا نقولوا قبايل. بلاصة ما واسمو، راهي في واسمو في الجزائر. كاين عندنا قبايل، كاين عندنا الشاويين، مزاب، واسمو، كاين بزاف. واللغة تاعهم، واسمو تتشابه شوية بعضيتها، يتشابهوا. أبو الياس يقول لكم مرحبا بكم. أبا القلوب سبحان الله، حتى حنا عندنا مزاب والشاوية. إيه في المغرب كاين كيف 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 كيف. والكلمات متشابهات، كاين كلمات تتشابه، حنا نفهمو الكلمات هادو كاع اللي يقولوها، بصح الاخرين لا لا ماشي بزاف. دوكا كيما هادي واش قالت هذاك ما فهمتوش. oui c'est vrai. تعطيني okay. ما راهمش يطلعوا واسمو التعليقات. كما يقولوا كاين تاني ريفيين، كما في الصحراء كاين ريفيين، كاين شلحيين، voilà توارق، كاين بزاف. ما دمت تتكلمين الأمازيغية فأنت أمازيغية. إيه أنا أمازيغية. إيه كي تقولي أمازيغية صافي أمازيغية. أنا North Africa، واسمو تونس، ليبيا، الجزائر، المروك، واسمو مصر، واسمها بلاصة هذيك. هادو قاع يقولوا لهم أمازيغ. ومن بعد من الأمازيغ، أمازيغ هادو تخرجي هادو توارك، شناوة، قبايل، قاع هكذا. تحية للناس القبائل الأحرار العزاز على المغاربة، تحياتي لهم. شكرا أبو الياس. نسيت بلاصة هذيك في مصر، وقيلا سينا وقيلا يقولوا لها. تما تاني كاين قبايل تما. في تونس عندهم قبايل، في واسمو في ليبيا، وقيلا مالي، النيجر. أمازيغ أيمن ماشي قبايل، لا لا. وقبايل bien sûr راهم منتشرين قاع في العالم. أنا قاع هجروا قاع. مهاجرين. أبو الياس لاباس عليك؟ دخلوا عند أبو الياس، اللي ما عندوش أبو الياس ما على باليش ولا مازالهم كاع هنا. أبو الياس يدير اللايفات، ويعاون تاني. دخلوا عنده، اللي ما عندوش أبو الياس يدخل عنده. روتين وقيلا دخلتي، وقيلا دخلتي last time. شكرا. واش حابة نقول تاني؟ سنة نروح، اللي دخلوا عندي الفيديو تاعي الأخير، نقول، دوجا فلوق، دخلت عندي، أعطيها الصحة. فارس أبو فارس، دخل القناة تاعي تاني، يعطيه الصحة. واسمه في الفيديو الآخر هذا ما نعرفش اسمه، ويكا، هذا برازيلي. هذا الشرط. هكذا مرحبا بكم كاع اللي دخلوا عندي، مرحبا. اللي عنده شغل اللي يروح، اللي يحب يقعد شوية معايا يقعد. على بالي كاع راكم busy. voilà نبدا. prépare à manger، je prépare كما اسمي سكني عين ربي روتين كاين préparer تشا دار ولا غدا ولا ولا ولا. دخلت عندي ايزابيل from Spain، قالت لك excellent، عجبها واسمو الفيديو الاخر اللي درتو. OK c'est bien، thank you ايزابيل. دخلت عند دخل عندي جديد كهرباء والسباكة TV من المغرب هذا، أعطيه الصحة و درت له واسمو مشاهدة. دخل عندي يوميات أنا وبناتي، مرا هذه دخلت عندي تاني درت لها مشاهدة. دخلت عندي مينا تيوب، شكرا، درت لها تعليق تاني مشاهدة. دخلت عندي لامارا channel، أعطيها الصحة، درت لها مشاهدة. كريمة ماغا، أهلا أختي مينا، أهلا، مرحبا بك، مرحبا بك، أهلا بك. دخل عندي احتضار، ودرت له مشاهدة، شكرا. اللي ما عندوش احتضار يدخل عنده تاني، يعاون بزاف الناس. كريمة ماغا أهلا، مرحبا بك، كريمة، أهلين أختي، ربي يرفقك أختي مينا. ها ها ها، ربي يرفقك. والله أني قاعدة وحدي برا، أني نستنى في ولادي يديروا شغلاتهم، ما حبيتش ندخل الداخل. كما قلت تاني واسمها علم فاطمة متنوع، دخلت عندي درت لها مشاهدة تاني. وردة، وردة جلوة تاني دخلت عندي درت لها مشاهدة. The Prince of the I don't know، okay واسمها برنوس والجميلة تاني دخلت عندي درت لي تعليق، درت لها مشاهدة. منوعات سناء يوسف تاني دخلت عندي درت لها مشاهدة. الشاعر أسوان محمد يوسف حمدي دخل عندي درت له مشاهدة. مرحبا بك كريمة، لاباس عليك؟ Moroccan India، مطبخنا الهندي والمغربي، ما شاء الله عليك. دخلت عندي درت لها مشاهدة. فاطمة صحراوي دخلت درت لها مشاهدة. My Sweet، هذه تصاميم وأكلات بنت سوريا، مرحبا بها، جديدة عندي درت لها مشاهدة. مطبخ أم وهاب، مرحبا بها، درت لها مشاهدة تاني. اللي درت لهم مشاهدات اليوم وصفاتي مجربة روعة، دخلت درت لها مشاهدة. بيبا أحلام درت لها مشاهدة، هذه تعرف القبيلية، قالت لي زول فلام زول، مرحبا يسم. OK ماي ديليس، شهوات تاني دخلت عندي ودرت لها مشاهدة. فاتي إيطاليا تاني درت لها مشاهدة اليوم، مرحبا بك. ماماتي TV مرحبا بك، درت لها مشاهدة اليوم. أندري أثيب هذا مازال ما درت لك مشاهدة، voilà. واسمو تاني مطبخ ام وهاب، هذا مازال. فارس ابو فارس درت لك مشاهدة. sorry. فارس درت له مشاهدة. قناة بوب أسرار ومعلومات، مازال. أم خليفة والتدابير المنزلية مازال. علم فاتي مازال. فارس العربي، مازال. مالك الزجال مازال. سلالية مازال. ربيع القلوب روتين. شفتي لك 9 دقائق أخرى للفيديو. شكرا، ربيع القلوب، يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة أختي. هادو مازال، مازال، مازال ما درت لهمش واسمو التعليقات والو، خليتهم هكذا باش نشفى عليهم. ولا درت لهم، قالت لك شكرا، ربيع روتين. هادو خليتهم هكذا باش نشفى عليهم. لو كان ندير لهم like، j'aime هذاك يروح ليه. كاين وحده مغربيه، قالت لي بلي كي شافت الدوزان هادو قالت لي بلي، كنت نحوس عليه هنا ما لقيتوش. في المغرب كاين بزاف الحوال هادو تاع، واسمو القدام هادو، الطواجن هادو. ما قلت ليش يهدروا مرة أخرى. شكون ما شاف فيديو هذا؟ هي على عن بالها انا درت الفيديو هذاك في واسمو في voilà. مرحبا يسمك ميني bloqua ضيا تاع عزيز cuisine la perle تاع عزيز، تبلوكا ضيا كشي ما عاد لينا كاينه تكتب على les messages والو ولا شو. قوم انا دعدين وتقرا وداري رايك الحساب، فهمت؟ bonjour ça va، bonsoir مينا، ça va ça va ça va، بصح ما تغرم ça va pas. تزاد سميتها كنت صنديض اللي تبلوكا ضيت فقضاء. كش ما لينا كاينه تخدم تكتب على les messages وانت تغريض راه يكليكات، فهمت؟ ثورا ولا مكاتي تفتحطات شدة سفوسي ما فتحيتي ستغماسي. bonsoir la cuisine، bonsoir bonsoir tout le monde. اي مثقاض انا ويتفا ويتوغل وين ديك شمنا ديفا. مرحبا فارس، مرحبا ابو فارس. السلام عليكم ورحمة الله، جمعة مباركة وأمسية سعيدة لبنت بلادي وجميع الحاضرين. على السلامة، مرحبا بك، مرحبا يسك، على السلامة، مرحبا بك وكديك شمن صحيتك وكذا يا روحا لواني منسي. هاي تحسيس تا cuisine فهم ذا شم تقرا اكش مع دا live نم ولا شات ام تكتب على message قوم هذا تخدم ذا كاين يتصدر. فارس، ça va لاباس عليك؟ تعرض، تصرض les vidéos نين في التيك توك انت تعرض اليوتيوب زيد ولا قرا وفارس قوم انا دا كتشعر تليفونك كلشي تروحو. OK la cuisine وتسرى دارا. هاكاك متراجع. مساء الخير فارس، مساء الخير في الليل. الزول الزول على السلامة. روتين peut-être t'as parlé arabe. Peut-être t'as parlé arabe. راني ذايك ندهضر تعرف. non خاطي خاطي اسميس ما الا تقصد دا في ثكي bloqua هكا ديون message تكتبها باش بالك تروح تفاصيت ايمان تجري سيسي تبلوكاي هكا ثورة حتى انا ستارة وزري غير يعني تستارة دارها. فارس ما الا تسعيط كتب ça message شكاين ولاش ال contact كاع خدمي فاج كتبت كان bonsoir مينا ça va ça va نا ça va pas تقوم يتسرد ماشي exprès خاطي exprès لا نهدر انت انت مسفهم غير انا ومن بعد نكتب ديون بويناتا كنت الى قارا في يويو ومن بعد شكين تروح تفاصيت إيمان تخدم كاين تجري سيق جيرنيو توزع ما إلا تحسيسد نعرفها. لكن improvement تاكوينات اتنتوغالد والله ماز مازي ماز ريركم شو كان la langue كي داني دير هذاك والله ما زيغكم السعفرية الوقت ما بلوكيتك شي خاطي تبلوكا ضيعي لينا كاينه ما تخدم ذاك ال live ام خدم معاك ام تكتب على message déjà تساروتني تكسطات و les messages نام تكتب كان وتخدم دارا كاين وانت تقار كتب عند les messages اللي كاينه ال live ني وانت تغري دارا صافي والي غورم déjà كتب غبد يظل عبدك مثل مي تكشم صندير اللي مي تكشم ذاك السينات اذا انت مي تكشم وينات احتضار كتب خدمة كاين عم تكتب les messages مقارا بلوكا ضيك فتحي كسي فتحي تابورت ودسليضا وعيغا دويضا message ني لينا كاينه سيا غيمير ما تهدر ذاك انا تكتب les messages وانت تغريضا يوك وتساروتني ولا شيت والي والي غور مالك زمرة تسقمط. معليش mais سميس بس خدم الحاجة وتقميني على فلاس صافي تعب بزاف باش تفاصي ينات message ني سي يضر فاطمة روح تروح روح تحضر live ني تخدم لينا كينا وعو les messages نين ال live ني وعو ما إلا يفادو message نون كيني. ما توفيط يفرد صافي يتبلوكا ضرا ما الا ولا توعظ نكتبها بدت سوفوس وكل كذ شو أملك مبلغ بلاد بلاك شو أملك يا هبلغ بلاك غلطة غلطة اي بالك ولي مازال مكزمر تتفحط. فارس يسلمك بنت بلادي. واش هذا اختراع جديد؟ انا طلع عندنا القمر اليوم. يا سيدي. كنت حابة هكذا قلت لك في الفيديو تاعك هادو كي كنت دير في اسمو اختراعات هادوك تاعك، ورينا كي تخلص الفيديو ورينا هكذا واش درت باش نستمتعوا اكثر. وراهي هنا cuisine تقول لك ولا مليح كي تحط واسمو فيديوهات هادوك تاع تيك توك في اليوتيوب، ما لازمش، ما يقبلهمش يويو. فهمي له cuisine. ما نفهمش بنت بلادي الأمازيغية للأسف. معليش معليش نفهموك وتولي تفهم شوية شوية. سرق الكلمات، بداها بأزول وزيد عليها صباح الخير، صباح الخير، صباح الخير، خير بالخير، okay. وزيد عليها تنميرت، شكرا تنميرت. يا سيدي في, في, في الجزائر وما تعرفش زوج كلمات تاع القبايلية. هاي يا الحبيب، حبيتي ديري كل يوم ساعة تعلميني الأمازيغ، voilà هكذاك. اكسبري اكسبري اكسبريس. hello group exclusive لوجو لوجا لوجا فكماس كش مثلا groupe exclusive كي abonnez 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 subscribe to لوجا please everyone subscribe to لوجا. اكمز ريغ خدمة الزبلة. voilà زعما نحسب يبان كاين سميس اللايف ني تكشم داك الباكستاني ثني كانت تقول لي واسمو ارواحوا العرض تاعي، ارواحوا العرض تاعي. ومن بعد زعما سيت نحي لها المفتاح، ومن بعد من المفتاح زدت بلوكيتها كاع، ومن بعد راحوا كاع واسمو كاع واش كتبت كاع راح ما الفيديو هذاك. ومن بعد نقصوا المشاهدات فيه. وانا كنت طلع لي something went wrong try it again. طب try شو كذا. ما تعطيش بالعقل. طب هذا على در صح. مرة مرة أنا واسمو الموتور تاعي يطلع، مرة يحبط الصوت تاعي يروح. لازم كم débloquer لازم سيي ما تصنط. كويزنا الوردات، شكرا على الوردات. هاي فارس عطتني وردات صافي تفكا يدي تجيغن تنوارين يسهل. وفارس تنوارت تجيك اجيغا تجيك اخير دل خير دل خيرات ولا سيرت دقيقة سوسطا. لا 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 تجيك. ايوا هذا شو واش ديري حفظت أين نيان، أين نيان، شو تك أين نيان؟ واش تديري حفظ، حفظت، حفظت أين نيان، إنيان، أين نيان، ما فهمتهاش هذه. أين، أين نيان، أين إنيان، إنيان. واسمها والله نسيت. هذيك اللي قالت لي كاين في البلاد عندنا بزاف من هادو الطواجنيتو. ما فهمت باللي انا الفيديو هذاك درتو هنا، كنت في الباص نمشي وبعد حتى شت واسمو الحانوت هادوك معمرين بالطواجن، وبعد قلت والله نروح نطلع عليهم. وليت à pied نمشي حتى وصلت عندهم وشريت. شتو واش قالت لك فارس؟ ولا حبيت تطلع يويو تاعك ما تحطش واسمو تيك توك تما، فهمت؟ ماشي تاع تيك توك تجيبهم واسمو اليويو. تقدر تستعمل الفيديو هذاك same فيديو تروح ديرو في واسمو، ما تخرجوش من واسمو من تيك توك direct يوتيوب. non ولا درت شوية المشاهدات شوية السوايع يروحوا لك. أين ناين؟ دوك فهمتها. أين ناين؟ تنورين. هكا هسه كيصمض الحال وكني ذاك بحرية كيصمض يبدا دو بحري. الريح الريح شمال شرق شمالية شرقية. علاه على أين نين؟ علاه على علاه على أين نين؟ أين نين؟ أين نين؟ أين نين الزهري وين؟ هادي بلانك صافي. أين أين علاه علاه. Group exclusive. Hello Luja, hello, welcome. فارس ادخل عند لوجا. وفارس دخلت عنده. حنا تاني عندنا طواجن نشفى على جدتي كنت تخدمهم. ايه بكري يخدموا بيهم، دوكا خلاص دوك بدل ولينا كاع نحبو نخدمو بيهم. انا كي حبطت البلاد جبت من تما تاع واسمو القدرة هذيك باش ندير بها طعام. بصح خليت لها الكسكس هذاك ما دارتهوليش مرة. عندنا مرة تما تديرهم، شريت من عندها. دوك كي نهار نولي نزيد نجيب تاع الخبز، بصح الصغير الكبير عندي، حبيت الصغار هادوك نسيت كيف يقولوا لها. كاين افرح تلا تفرحت تفرحت سمشطوحت، حبيت هاديك. okay ما نعاودش. okay ايه، ولا حبيت تطلع القناة تاعك وسوايع هذوك ما يروحوش. واسمو تيك توك. واش خبركم؟ واش خبركم؟ Something went wrong, try again, tap to try. باش تاك شكاين ال network روحان. واش خبركم في الغربة؟ راكم ملاح ان شاء الله؟ واش ملاح؟ واش انا ça va، نقول الحمد لله، مرة هكذا مرة هكذا. ما على باليش ولا هم سمعتها في الأغنية تاع معطوب. كان عندي معرض في تيزي. درت هاك دير في واسمو what is called cuisine la pâte. بعثت لي القلوبة cuisine. شكرا على القلوب. صافي درت العرض في تيزي وزو. بصحتك في la foire مالا. يا التليفون انا كاين لكم هذا. الحي لحو نيوي. ان شاء الله راكم تسمعوا فينا. معطوب راني معطوب هايلين. même la chanson هذيك اللي درتها اليوم وقيله الموسيقى هذيك جاب لي ربي هذيك اللي واسمو عاودها معطوب ولا غناها الموسيقى هذيك. جاب لي ربي كيف كيف كيما les chansons هذوك تاع معطوب دار same. شكرا. دخلت على اللوج لوجو اسمي ساكنة كنت وراك لوجو. فارس he subscribe to you, okay? Thank you for coming. Like and subscribe from Faris. Okay, thank you. هاو فهم، بعت لك عصفور بونبونة. ما شاء الله عليك، والله تعجبيني. please please نت فاميليا تقدري الناس. شكرا، يعطيك الصحة. هاي بدا يطيح ظلام هنا. شحال الساعة؟ هاي 29، 29. كنت ندير معارض وفي بجاية جا. مليح، يعطيك الصحة. واني نشوف هاكي صغير في المهنة هذه في الجبال في بجاية. انا بجاية jamais رحت عندها، بجاية jamais ما رحتش. الحرفة هذه اللي ديرها فارس تعلمتها ولا درت stage ولا تعلمتها برك هكذا من الأب الجد؟ بارد شوية الحال هنا العشية هذه. لا أصلا نفس الموسيقى لأنه العنقاء الله يرحمه من تيزي وهو عميد الأغنية الشعبية. ايه واسمه العنقاء نعرفوه كاع. ايه بالك خدا الموسيقى منه. حاجة كي كنت نسمع في واسمو كي في الفيديو هذاك تاعك الموسيقى هذيك، قلت فارس وقيلا يفهم القبايلية. وبعد غير بديت هكذا نسمع الكلمات قلت لا لا هذا ماشي معطوب. بالك عاود الموسيقى تاعو. التليفون تاعي والله تبلوكا و واسمو les messages. والله كل ما تشي هذا والله اللي راني نشوف فيه في التليفون تاعي ما يخرجوش les messages. نفس الموسيقى والكلمات تتغير وما يخافكش. العنقاء هو اللي يخدم الشعبي وكذلك زاد وتر. ايه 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 صح. العنقاء يعرفوه قاع، نعرفوه قاع. انا لسه نسمع برك، ما نعرفش les chansons تاعو، نسمع لهم بصح ما حفظش، صعب عليا. ومعطوب تاني نسمع له بزاف بصح ما نحفظش، نحفظ غير كلمات برك هكذا. لا انا تعلمت الصناعة من عند الاب. OK مليح والله ما شاء الله عليكم. صافي دير même دير même واسمو تاع اسمو الفطة، دير الفطة تاع القبايل، الفطة دير الفطة ونحاس. بديت ملي كنت في عمرك 19 سنة، دوكا راك 23. حاجة تبان. شت واسمو الفيديو اللي درتو مقبلة تبان صغير jeune ما شاء الله. اسمه محمد ايت العربي، العربي يدير. ايه سمعت هكذا بصح غير انا ما نشفاش برك الاسماوات، انا ما تجي ما هذوك اللي يشفاو. انت غير هادو اللي تسمع لهم les chansons قدام، هادو اللي تسمع لهم. وفستي en plus راك يعني jeune، ما كاش الراي، ما كاش les chansons هادو تاع دوكا. تاع les sandwichs. انا نحبهم، نحب هذوك اللي يشطحوني، اللي يرقدوني مرات مرات. نحب الشطح والرديح. ما شاء الله ما شاء الله عليكم، شكرا عليكم كاع اللي دخلوا عندي، يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. Try again. قال لك something wrong, went wrong, try it again. التليفون تاعي تبلوكا، صح مازالو يمشي يمشي يمشي، صح المشي يمشي، ال live يمشي، غير les commentaires ما يطلعوش. زعفان هادوك يكونوا قاع دخلوا قاع. يا ربي حلو قاع لايفات، وانا قاعدة نهدر وحدي هنا. تجمعوا تجمعوا. الحاضرين كلهم فرحوا بمجيك، العقل والسر عليك، وكل من سمعك يتعلق بك. الحج قالها. زعما نغنيها، نغنيها لك. زيد لي الموسيقى. الحاضرين كلهم فرحوا بمجيك، العقل والسر عليك، وكل من سمعك يتعلق بك. الحاج قالها. ما لقيتش الموسيقى تاعها. Cuisine, bonne soirée, bon week-end, à la prochaine fois, bonne chance, je vais préparer le dîner. هاك استزمرتي، bon appétit. اسميس à la prochaine cuisine, c'est réglé da problème. ما ميرسي، يعطيكم الصحة على ال like، على البصمة تاعك. فارس أنا عندي 23 سنة في الخدمة. OK ما فهمتش. 23 بديت 19 سنة، 23 صافي صافي، مالا 43، هاك 43 راني حسبتها، نعرف ال maths. نسمع قروابي، كمال مسعودي، جورج وسوف، كيما انايا شت تعرف واسمو تخير. انا تاني نحبهم. قروابي هكذا ماشي حاجة، كمال مسعودي ça va، الشمعة الأولى قاع، جورج وسوف تاني نحبو. بصح ملي جيت هنا واسمو ما غيرت البلاد ما نسمعش، ما عنديش الوقت نسمع، نحوس غير حاجة اللي تشطحني، اللي تنحي لي ضغط الخاطر. تاع دارك ما بقاش معنا في الأغاني تاع دورك ما بقاش معنا. ايه تاع شطيح ورديح برك هكذا الواحد ينحي ضيقة الخاطر. OK, bien sûr, je vais régler le problème. Merci, merci. يعطيكم الصحة على الوردات les roses, les roses et les cœurs. ثاني شقعنا بعثت لنا ال cœur مع الوردة صافي أول يقذا تنورت وفارس كانت قاعد cuisine. Bon appétit. تزمرتي من سنم. يعطيكم الصحة قاع اللي دخلوا عندي. شكرا على اللايكات، على البصمات. قريب الدباري حتى لا يدخل الدار. نستنى ولادي يخلصوا ويجيو المهمة تاعهم، راهم يديروا sport. على بالي دوك كي حليت مع العشية قاع حلو، انا برك غير قلت puisque راني برا نحلو يمشي، يمشي على خاطرو. هذه الحذين وين ديكشي من هذا يكوسنا موش قلقي ما وحدي. وحدي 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 قاعدت وحدي. واو الريح الريح الريح. كاين بزاف الريح اليوم. علاه تزيدي عام 42؟ علاه عجا قلت لي بديت في 19 سنة، زدت 23 سنة. وقيلا ال maths تاعي لازم نحكم ستيلو. لا انا قاعد نخدم ونسمع. OK صحتك. واش راك دير، سنسلة ولا bracelet ولا خاتم؟ لا OK 42 سنة، معليش جا نسيت. طاك فرينس، طاك فارينس قالك زعما زعما. OK ايه بس نقرزك زعما زعما، انت صح النوفا زعما زعما. دوكا رجعها تشكشوكة. لازم شطح شطحت بيها وانا صغير، درك شطحت شطحت ورميت المحارم. ايه واسمو نهار خرجت زعما زعما دارت سكسي، ومازالها مازالها تقول كل ما تسمعها تقول خرجت جديدة. بالسلامة بنت بلادي، ربي يبارك فيك ويحفظك إن شاء الله. مع السلامة، ربي يعاونك. شكرا على الزيارة، مردود عليك إن شاء الله. حتى أنايا راني رايحة نقفل، دوك يخرجوا الولاد الساعة هذيك هي 8. هذاك يخرج. OK merci، يعطيك الصحة الزيارة. راني نغلق ال live دوكا. يعطيكم قاع الصحة. ميرسي فارس، merci cuisine، merci واسمو نسيتو لوجو، ميرسي لوجو، thank you لوجو، thank you cuisine واسمها روتين femme kabyle، merci كريمة قا، ميرسي واسمها ربيع القلوب. شكرا أبو الياس البرودي على الزيارة. ربيع القلوب، روتين femme kabyle، لوجو، زهرة، شكرا لكم جميعا على الزيارة عند اللي واسمي ساكن تورا ميدو، ميدو شفيت عليه. يعطيكم الصحة قاع الزيارة. وكنيني ثنمرت في الأول مرة تكابوني ديكش من live كيينو. إن شاء الله كنت راك الخير. الثمليليث هاتيك ان شاء الله اس الحد ان شاء الله هاد هاد ولا ادخل مع live اس الحد، اس الحد في هادي نهار 3 هكا، اس الحد في 3 دخل مع live وايا هكا. يهملا يعطيكم صحة، يا بسلامة، bye. ثانميرث فلاون، thank you so much، bye.